يلا شدوا حزامكم يا مسلمين، صار راتبنا يجي بال40. كنت أقسم راتب 30 يوم، شي غذائية وإيجار وشي هدوم وشي طبيب وفاتحة والباقي صوم. يعني ترضى 5 أشهر صايمين؟ هو راتب شو يجي بالبهذلة، شلون ما توزع صعوبة المسألة. قل أبو الإيجار يرضى نأجله، شلون أبو السلفة أقل أحسبها دين. أبو الإنترنت يصبر لي قليل، لذاك أبو الأقساط ما ظل بيه حيل. وي حكومتنا صدق ضاع السبيل، شلون مقياس الشهر صار 40. العروسة بعد لا تطلب مهر، خلت ترضى بمحبس ودمعة قهر. ما يجيها الراتب براس الشهر، تظل 10 أيام تقضيها بونين. اخذوا نص راتبنا وانطونا الأمان، كن نوقف سوا في وقت الأذان. قصة من الراتب انطوا البرلمان، نريد نشعر احنا فعلا عايشين. ماكو داعي نسوي للميت ثواب، والفلافل عافية ليش الكباب. نصوم من كانون نفطر شهر آب، حتى ابن البرلمان يعيش زين. يلا شدوا حزامكم يا مسلمين، صار راتبنا يجي بال40.